السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه. ان شاء الله جبتكم واحد الدار تجاريه، دار ديال المشروع كاينه في الدهر قنفوذ مع السوق الدهر قنفوذ اخوتي في العوامه. الدار فيها ثلاثة كراجات ومحفظه. هذه الدار محفظه، الارض ديالها محفظة اخوتي، الارض ديالها محفظة ومبنيه بالرخصه. فيها ثلاثة كراجات مغلوقين باللاجور، كيتسمى لي عشرية. فتح لك كراجات ديالها، ثلاثة كراجات على الطريق العشرين، جات على الطريق العشرين، الطريق الرئيسية دهر قنفوذ، الطريق العشرين، الطريق اخرى ديال 10، فيها جوج الواجهه، فيها deux façades، الطريق العشرين والطريق العشرة، والطريق الرئيسية ديال الكراجات على الطريق العشرين بزاف. الطريق الرئيسية سوق دهر قنفوذ فيها ثلاثة كراجات والطبقة مفروقين ملبسين 65 في الارض. في الطبقة الاولى عاطيه 70 متر ومحافظة الارض ديالها، مبنية بالرخصه. الثمن ديالها 125 مليون، 125 مع المفاهمه، راه الثمن قابل للنقاش. دار تجاريه، اللي بغاها ها 105 وشكرا.